بكم، تحياتي لكافة الإخوان المتابعين قناة اليوم المعلوميات. اليوم نوريكم طريقة تركيب فيزيو X 607 ميني وطريقة تفعيل ال serveur. خليكم معايا في الشرح. كما كتشوفوا، الجهاز كيجي على الشكل هذا، كيجي télécommande Bluetooth، carte HD، وايضا ال chargeur ديالو، chargeur 5 فولت. من بعد ما قمنا بتركيب التلفاز، نستناو انه يشعل. من بعد، كما كتشوفوا، من بعد ما كيشعل كنمشيو مباشرة ل réglage. قناة réglage هي هادي، كندخلو ليها، كندخلو اعدادات الويفي. كاين اللي بغى انه يشغلو بالكابل، كيدخل تيدير ال câble RJ 45 مباشرة. كنجيو الويفي ديالنا هو هذا، كندخلو رقم سري. من بعد ما قمنا بايصال ال box الانترنت، كنخرجو من الصفحة ديالنا، كنمشيو مباشرة للقائمة الرئيسية، كنمشيو للزائد، كنلقاو هنا تطبيق سميتو Smart X 2، اخر اصدار ديال تطبيق Smart TV. كندخلو هنا في الخانة باش يجينا ساهل. من بعد كنفتحو التطبيق ديالنا. التطبيق كيجينا بال version 3.6، يعني اخر اصدار. كنتسنى واحد شوية ولا ما يعطينا الخانة اللي غندخلو فيها الكود ديال التفعيل. من بعد متابعينا، كنجيو لها الخانة، كنضغطو على زر واحد 4 مرات، وكنهبطو ل submit وكنضغطو عليها مباشرة. كنتسنى واحد شوية على ما يتم التفعيل. كما كتشوفوا، ها هو تم التفعيل، كنديروا له autoriser. ها هي 365 يوم، يعني ابتداء من اليوم، يعني عندكم اشتراك ديال عام. وهذه هي الايقونه. هنا تجدون جميع قنوات العالم، هنا بالنسبة للفيديوهات او المسلسلات الى اخره، او ايضا برامج رمضان، ال replay، sport، يعني كل ما تبحثون عنه ستجدونه هنا في هذا التطبيق. événements، ايضا الاذاعات، الراديو، هنا المناسبات. اذا ندخلوا ال live TV. وسمحوا لي الاخوان، ما نقدرش ان نشغل beIN Sport، عارفين الحقوق ديال النشر. المهم هذا هو التطبيق كما كتشوفوا، ونتمنى ان نكونوا فدناكم ولو بالقليل. تحياتي للجميع.